بتوت شكر وملح يسموه هذا البت، شكر وملح. هذا الشكر وهذا الملح السادة. الصياغة مالته كلش حلو. البت يجي 6 قطع، ما ينباع قطع، هذا يلبس تك وتك، 6 قطع ناعم، موديله كلش حلو، ويجي 3 احجام، حجم 60، الحجم 70، والحجم 65. البت البطن مالته كله ساده، من ايد ناعمة لايد الضخمة يلبس هذا البتوت. الموديل مالته كلش حلو وراقي، وشوفيه قبالك واكيد راح يعجبك هذا البتوت. شوفي الموديل مالته كلش حلو وبارز من تلبسيه بايدك. البتوت شكر وملح، هذا الشكر وهذا الملح، هذا الشكر وهذا الملح، هذا الشكر وهذا الملح يسموه. هذا الحجم 70، البنية ايديها كلش سمين هذا البت يلبسها. هذا البتوت حجم 70، اللي ما تلقى حجمه بالسوق، ايديها كلش سمين هذا البت يلبسك، حجم اكبر حجم هذا عندي. والحجم 60، هذا البنية اللي ايديها كلش ناعم، اللي ما تلقى حجمها بالسوق، ايديها كلش نادر وناعم، تلبس هذا الحجم متوفر عندي. والبنية اللي ايديها 65، الايد الوسط احنا نسميه، اللي هو دارج بالسوق دائما 65، هذا الحجم يلبسك. الصياغة مالته كلش حلو. شوف الموديل مالته، شكر وملح، شكر وملح يسموه هذا البت. الصياغة مالته كلش حلو، بسعر كلش مناسب متوفر عندي. واي وحده حابة تلبس هيك بتوت تراسلني على الواتساب او تراسلني على التيك توك او على الانستغرام، اوصل لك القطعة بباب البيت، سعر كلش مناسب. توفر عندي بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام. تريدين تلبسين 12 قطعه، تريدين تلبسين 6 قطع.